Okay guys، كيما وعدتكم، قلت لكم دوكا كي نخرج من ال live تاع تيك توك نديركم story على الصالون اللي خدمت فيها la couleur، les extensions، quality، high quality. والله من احسن ال quality اللي شفته، والله. ها شوفوا بعيني، مانيش مشطانكم، مش دايرة brushing هكا من نهار اللي بديتو عليه وهو هكا. Voilà، دوك نحط لكم هنا هاي la page تاعو. Love you. Guys، شوفوا هاد la sandale شحال شابه. شريتها ça fait longtemps، ما لقيتش مع من نلبسها، ما عرفتش. دوك نحط لكم la boutique اللي شريتها من عنده. شوف شابه تهبل، cute. قولوا لي جماعه، اقترحوا عليا مع من نلبسها هكا، عطوني style هكا تليق معاها. En plus la boutique هذه اللي طاقيتها لكم تاع la sandale عنده بزاف des trucs هكا تحسهم special. Okay، تقدروا تفوتوا عنده وتشوفوا. Thank you so much. I'm back. راني لحقت الدار باش نوريكم الصابون. Déjà خلصت واحد، ما بقاليش منه بزاف. شوف ها هو راه كيف ما يجي. My sister هاي عندي في la chambre وراهي تبعت لي في التيك توك. Stop، خليني نحكي مع الناس. كوجي سان، كوجي سان اسمها. هاوليك ثاني la page انا حطيتها لكم. هذا بزاف هايل. هذا كيفاش رد لي la peau تاعي، حتى اختي عطيتها تغسل منه، يقتل. وهذه la crème تاعو نديرها بعد ما نغسل وجهي، نديرها انا، نديرها كي نكون قاعدة في الدار، ما نديرهاش كي نكون خارجه. وهذا تاني جبته من عندهم، دايرته تحت، نديرو تحت عينيا في les cernes، normalement يسموهم هكا. Okay، نديرهم هكا باش يعطيني هذاك l'effet تاع bébé، شغل اللي يتنفخو تحت عينيا مبان كوريه هكا. هذا بزاف هايل، ينحي كامل هذوك les rides، يملي لك هاد البلاصة شغل اللي يكونوا تعبانين ينتقبوا منها. Voilà، هاي la page.